نهاية مباراة مانشستر يونايتد وولفرهامبتون بهدف رافائيل فاران اسيست من ارون وان بيساكا، ولكن جماهير مانشستر يونايتد طالعه من الماتش قلقان. بس في الاول قبل ما نخش في الفيديو ما تنساش تدعمني بلايك ولو انت جيت شرط الاشتراك في القناه، ويلا نخش في الفيديو. مباراة مانشستر يونايتد وولفرهامبتون، المباراة اللي جماهير مانشستر يونايتد حست فيها كده بريحة من الموسم اللي فات، وخصوصا بداية الموسم اللي فات اللي كانت قدام نادي برينتفورد اللي خسروا فيها بالأربعة صفر تقريبا. الماتش دوت مانشستر يونايتد كان ممكن يخسره عادي، لأن ويلفرهامبتون كان بيلعب بطريقة عالمية وهدد مرمى اليونايتد في أوقات كتيرة من المباراة، بل وكان ممكن يخسر اليونايتد ويتعادل معاه في آخر المباراة بعد تدخل أونانا على اللاعب، وممكن عادي الحكم يحسبها ضربة جزاء ومش حد يعترض. يعني في حكام بتحسبها وحكام ما بتحسبهاش. فالمباراة دي تخلي جماهير مانشستر يونايتد طالعة اللي هو في ايه يا احنا مش متوقعين كده. احنا قلنا بقى الفريق عمل صفقات، جايبين موسم ماونت، جايبين اونانا اللي اثبت نفسه النهارده، قلنا كان بيلعب حلو، بس موسم ماونت مفيش حد عارف اصلا لعيبه تشيلسي بتعمل ايه في الموسم. تود بويلي بينشر الوباء في انديه الدوري الانجليزي، بيودي كاي هافرز الارسنال. كاي هافرز برضك مش عارفين هو بيعمل ايه، ما اثبتش اي حاجه مع ارسنال. موسم ماونت كذلك ما اثبتش اي حاجه خالص. كاسيميرو برونو فرنانديز موسم ماونت في نص الملعب ما فيش شكل خالص. نص الملعب مانشستر يونايتد ما كانش عارف يخرج من الكوره خالص. ولفرهامبتون كان في اوقات من المباراه كان بيمسك الكوره عليه وكان عامل خطوره كبيره. مانشستر يونايتد، وخلينا نبدا بحراسه المرمى مع اندري اونانا. اندري اونانا اللي شفنا الفرق الشاسع والابجريد الكبير اللي بينه وبين ديفيد دخيا، سواء باللعب بالقدمين، توزيع اللعب يمين وشمال، ولاقي الهجمه من تحت من عند الحارس بكل سهوله. وكذلك التصديات، مش معنى ان هو حارس بيلعب برجليه حلو تصدياته وحشه، لا. اندري اونانا هو اللي جاب الماتش لمانشستر يونايتد. زي ما قلت لك ويلفرهامبتون في اوقات كتير في المباراه كان خطير جدا جدا على مرمى مانشستر يونايتد، بس اندري اونانا بتوقعه لمسار الكوره، في ناس شايفه ان التصديات سهله، لا لا، التصديات مش سهله بسبب توقع اندري اونانا لمكان الكوره. كان بيروح لمكان الكوره كان بيقف، كان تمركزه في المكان الصحيح على طول. عشان كده اندري اونانا مباراة ممتازة، أول مباراة ليه في الدوري الإنجليزي، قدر إن هو يطلع بكلين شيت. مباراة ممتازة من جانب أندري أونانا. هنروح لخط الدفاع اللي كان فيه أروان بيساكا على اليمين ولوك شو على الشمال، وفي قلبي الدفاع اللي كان فيه رافائيل فاران وليساندرو مارتينيز. أروان وان بيساكا بيقدم أداء عالمي وفورمة خيالية مع إيريك تين هاج. من ساعة ما جه إيريك تين هاج من الموسم اللي فات وهو بدأ أروان وان بيساكا يعجبني، كان بيقدم اداء خيالي، قدر ان هو يصنع اسيست النهارده. دفاعيا احسن من دالوت، وهجوميا بقى انا بنشوفه عمل اسيست النهارده، بقى بيتطور هجوميا. دالوت كان احسن هجوميا بس هو بيساكا بيتطور. رافائيل فاران كذلك قدم اداء جميل جدا وقدر ان هو يسجل هدف في الفوز النهارده باسيست من ارون وان بيساكا. ليساندرو مارتينيز كذلك، بس هو خد انذار في الشوط الاول، عشان كده ايريك تنهاج طلعه بين الشوطين خوفا ان هو ياخد الانذار الثاني. كذلك لوك شو قدم مباراه جميله اقل من المتوقع منه. كان متوقع منه ان هو هيبقى له خطوره هجوميه اكتر من كده، بس لا، قدم مباراه جميله. خط دفاع مانشستر يونايتد بالحارس قدم مباراه جميله النهارده، وبسببهم مانشستر يونايتد ما خسرش النهارده. وكذلك كاسيميرو اللي قدم مباراه كبيره في المسانده، سواء في المسانده الهجوميه او في المسانده الدفاعيه. ظهر كاسيميرو النهارده بشكل جميل. وهنروح للهجوم، الهجوم اللي كان فيه كل المشاكل النهارده بالنسبه لمانشستر يونايتد. ما كانش في الهجوم اي حد حلو غير انتوني، اللي لاحظنا على تطوره. انتوني تطور تكتيكيا النهارده واتطور على الشغل الجماعي وكان له خطوره واضحه. برونو فرنانديز وموسم ماونت ما فيش اي حاجه منهم ظهرت. برونو فرنانديز اقل من المتوقع خالص، كذلك موسم ماونت مش باين له اي ملامح مع مانشستر يونايتد. جارناتشو تحس ان قراراته كلها غلط، بياخد الكرة يطلع قدام، تصرفات غلط. ك... عشان كده ايريك تنهاج طلعه ونزل مكانه سانشو. سانشو لما نزل مكان جارناتشو عمل شغل جامد وغير من شكل مانشستر يونايتد. مانشستر يونايتد بعد نزول سانشو وخروج جارناتشو قدر ان هو يسجل الهدف الاول. صحيح مش سانشو اللي جابه ولا حد من الهجوم، الهجوم اصلا كله كان فيه مشاكل هجوميه. كذلك راشفورد ما ظهرش.
تحس مشكله فينيسيوس جونيور مع الريال، ان فينيسيوس جونيور بيخش في العمق. هي نفس مشكله ماركوس راشفورد مع مانشستر يونايتد. مانشستر يونايتد محتاج مهاجم. ماركوس راشفورد هيتألق على الوينج الشمال، زي ما شفناه اتألق في الموسم اللي فات لما كان بيلعب على الشمال. لما جه فيش كورست المهاجم الطويل دوت وكان بينزل لتحت، بس راشفورد كان بيضم العمق. ما كانش بيلعب كمهاجم صريح، كان بياخدها من الوينج للعمق. فتألق راشفورد في الحتة ديت. بس راشفورد كمهاجم صريح ما شفناش منه اي حاجه، ما ظهرش في المباراه. مانشستر يونايتد محتاج مهاجم سريعا. هويلاند اللي جابوه دوت جه مصاب اصلا، فمش هنقدر نحكم عليه، مش عارفين هو حلو ولا وحش. مش عارفين هيقعد قد ايه، بيقول هيقعد اسبوعين ولا 3 اسابيع. فانت لو ما حلتش مشكله المهاجم هتخسر نقط اكيد. لان زي ما شفنا النهارده ولفرهامبتون كان ممكن يسجل، كان ممكن يكسب، كان ممكن يتعادل ويكسب. هجوميا مانشستر يونايتد عنده مشاكل هجوميه. بالنسبه للدفاع فمانشستر يونايتد جميل واقف على رجله. هجوميا لا، في مشاكل هجوميه كبيره. بالنسبه لراشفورد الهجوم مش عارف يلعب كمركز هجوم. راشفورد كوينج شمال مكان جرناتشو هيقدم اداء احسن بكتير. اظن ان سانجو هياخد الاساسيه مكان جرناتشو. جرناتشو اللي كنت تاني ذات نفسي متوقع منه حاجه اكتر من كده، لان اللي احنا شفناه الموسم اللي فات كان لما ينزل من على الدكه كان بيغير مجرى المباراه. بس شكله لسه مش جاهز، لان تصرفاته بالكوره، لعبه بالكوره لسه يعني غلط. يعني لسه ما عندوش خبره كفايه. مباراه ناجحه من جانب اندريه اونانا. يعني اتكلمت وقلت اللي انا عاوز اقوله. مانشستر يونايتد مشاكله كلها في الهجوم، وكان صناعه اللعب النهارده ما كانش عارف يطلع بالكوره كويس. هو دفاعيا مانشستر يونايتد كويس. وبس كده. سلام.